يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني من كتاب عبد الغفور وعبد الحكيم. الدرس الثاني من كتاب عبد الغفور وعبد الحكيم. وصلنا إلى قوله وبعض فهذه فوائد عالية يهتز بإدراكها أعطاف الأذهان، وفرائد غالية تثبت العقول لاحتوائها الأوزان. أذهان، أوزان، قافية، متحد. لا نطيل الكلام على أحوال قبل وبعد، وفي أي منها معرب ومبني، وما علة البناء، وما أصله البعيد أو القريب. أي شيء لا نطيل الكلام بهذه الأشياء لأن تكلمنا عليها مرارا، ونكتفي على قولنا وبعض الواو نائب عن أما المقدرة المحذوفة، بعض مبني على الدم لحذف مضاف إليه ونيته إذا كان المضاف إليه محذوفا وكان معناه منويا، كان محتاجا إلى ذلك المضاف إليه المنوي، إذن يشبه الحرف في الاحتياج إلى الغير فيكون مبنيا. لما كان مبنيا على الحركة والأصل في البناء السكون، لأن بعض العين ساكن. إذا كان مبنيا على سكون الدال للزم التقاء الساكنين على غير حده، لذا كان البناء على الحركة لازما. ولما كان بناؤه على الضم ولم يكن على الفتح أو الكسر، لأن الضم أقوى الحركات لجبر المضاف إليه المحذوف بني على أقوى الحركات وهو الضم. نكتفي بهذا المقدار. فهذه الفاء جواب أما المقدرة المحققة، أو جواب أما الموهومة في جواب أما الموهومة، لكن الفاء لا يجي في جواب أما الموهومة. إذن نقول الفاء في جواب أما المقدرة المحققة أو في جواب أما الموهومة الجارية مجرى المحققة. يعني أولا نجري أما الموهومة مجرى المحققة، ثم نأتي بالفاء في جوابها. هذه ومثله أسماء الكتب، أسماء الأبواب والفصول والرسالة عبارة عن أي شيء. في هذا الموضوع احتمالات كثيرة ترتقي إلى 31، ولكن نكتفي منها باثنين ونقول فمشار إليه لهذه إما الألفاظ الموجودة في
الأذهان أو في الخارج أو المشار إليه المعاني. كون المشار إليه لهذه المعاني أو الألفاظ احتمالان من الاحتمالات 31. إذا كان المشار إليه المعاني فحمل فوائد على هذه لا مشكلة فيه، لأن الفوائد جمع فائدة، والفائدة ما استفدته من علم أو مال. الفوائد عبارة عن المعاني، فإذا كان المشار إليه لهذه المعاني أيضا يكون المبتدأ والخبر شيئا واحدا بحسب المعنى، عبارة عن المبتدأ والخبر، عبارة عن المعاني، فهذه المعاني فوائد فلا إشكال في الحمل. ولكن إذا كان المشار إليه لهذه الألفاظ يكون هذه عبارة عن الألفاظ، إذن فالمبتدأ عبارة عن الألفاظ، والخبر وهو الفوائد عبارة عن المعاني. إذن يكون بين المبتدأ والخبر مغايرة بحسب المعنى، مع أن الاتحاد بحسب الحمل بحسب المعنى بين المبتدأ والخبر واجب. إذن نقول الكلام على تقدير مضاف إما من جانب المبتدأ وهو هذه أو من جانب الخبر، فنقول هكذا: دوال مدلولات هذه، يعني مدلولات هذه الألفاظ فوائد. إذن يكون المبتدأ مثل الخبر باعتبار كونه عبارة عن المعاني. أو نقدر المبتدأ مضافا من جانب الخبر، فنقول فهذه، يعني فهذه الألفاظ دوال فوائد. إذن هذه عبارة عن الألفاظ، دوائل الفوائد أيضا عبارة عن الألفاظ، فالمبتدأ والخبر على كلا التقديرين، على تقدير المضاف في جانب المبتدأ أو الخبر يكون بين المبتدأ والخبر الاتحاد بحسب المعنى. والاحتمال الأصح والأشهر من هذه الاحتمالات 31 كون هذه والكتاب والرسالة وأشباهها عبارة عن الألفاظ باعتبار دلالتها على المعاني. لا تنسوا هذه الجملة: الأولى والأفضل أن يكون كل واحد منها عبارة عن الألفاظ، ولكن باعتبار دلالتها على المعاني. فهذه فوائد عالية بحسب الرتبة لا بحسب المكان، يهتز بإدراكها، يعني يضطرب ويسر بإدراك هذه الفوائد العالية أعطاف الأذهان. أعطاف الأذهان يسر ويضطرب بإدراك هذه الفوائد. أعطاف الأذهان، الأعطاف جمع العطف، العطف بمعنى الجانب، وفي الأذهان هنا إسعارة. شبهنا
الأذهان بالأشخاص بالإنسان واستعرنا الأشخاص والإنسان للأذهان فذكر المشبه وترك المشبه به فهذه استعارة مكنية وإضافة الأعطاف إلى الأذهان قرينة لأنه من المعلوم أن قرينة الإضافة الاستعارة المكنية من لوازم المشبه به مثل مخالب المنية وبعض فهذه فوائد عالية يهتز بإدراكها أعطاف الأذهان وفرائد غالية وفرائد عطف على فوائد خبر لهذه أيضا فهذه فرائد غالية غالية بمعنى ثمينة ذي القدر العظيم والثمن الكثير تثبت العقول لاحتوائها الأذهان ويأخذ تثبت العقول لاحتوائها الأذهان الفرائد جمع فريدة والفريدة الدرة الثمينة التي تحفظ في وعائه على حدة فريدات الدرة الثمينة التي تحفظ على حدة في وعائه غالية معنى ذي القدر العظيم ذي الثمن الكثير غالية صفة فرائد وفرائد معطوف على فوائد خبر لهذه وما تكلمنا هنا فهو جار وما تكلمنا به هنا فهو جار فيه أيضا يعني ما ذكرنا في ذاك جار في هنا أيضا من جهة الحمل وفرائد غالية في هذه اللفظ أيضا استعارة بالكناية بأن شبهنا ليس استعارة بالكناية بل استعارة مصرحة بأن شبهنا المسائل بالفرائد واستعرنا الفرائد للمسائل فذكرنا المشبه به وتركنا المشبه فهذه استعارة مصرحة مثل رأيت أسدا في الحمام والقرينة المقام لأن هذا المقام مقام تأليف مقام ديباجة كتاب العلم فهذا المقام يدل على أن المراد بالفرائد المسائل الثمينة الشبيهة بالفرائد وليس المراد بالفرائد نفسها غالية ملائم لفرائد ملائم للمشبه به فهو إذن ترشيح تثبت العقول يعني تثبت العقول وتطمئن العقول لاحتوائها الأوزان لاحتواء العقول الأوزان ها فاعل للاحتواء مضاف إليه يعني بأن أضيف المصدر إلى الفاعل الأوزان مفعول للاحتواء تثبت العقول لاحتوائها الأوزان يعني لاحتواء العقول الأوزان ثبتت واطمأنت ليس بمضطربين تثبت العقول فاعل تثبت أو تثبت العقول لاحتوائها الأوزان تثبت العقول بأن هذه الفرائد تثبت العقول
بأن تجعل العقول ثابتة مطمئنة لأجل احتوائها احتواء تلك الفرائض احتواء تلك المسائل يعني المراد من الفرائض المسائل معلوم لاحتواء الفرائض والمسائل الأوزان يعني لاحتواء الفرائض الأوزان تثبت العقول تجعل العقول مطمئنة ليس بمضطربة وبعض فهذه فوائد عالية يهتز بإدراكها أعطاف الأذهان وفرائد غالية تثبت العقول لاحتوائها الأوزان نادى بتلك الفوائد والفرائد نادى بمعنى جاد بتلك الفوائد والفرائد محيط خاطري أبي وأستاذي خاطر بمعنى قلب محيط الذي يحيط الأشياء إضافة المحيط إلى الخاطر من إضافة الصفة إلى الموصوف المعنى نادى بتلك الفوائد والفرائد خاطر أبي وأستاذي المحيط يعني قلب الأبي وأستاذي المحيط للفوائد والفرائد والمسائل الكثيرة خاطر أبي وأستاذي المحيط جاد بهذه الفوائد والفرائد يعني أفاد هذه الفوائد والفرائد نادى محيط خاطر أبي وأستاذي يعني الفقرة الأولى تم في هنا وسمح بها بسيط من إليه في العلوم استنادي أستاذي استنادي قافية موافقون في كل واحد منهما في آخر كل واحد منه الياء وما قبله ذال وذال مكسور الدال والذال بحسب المخرج قريب كل واحد منا إلى الآخر والسمح بمعنى النادى والسمح وجاد بهذه الفوائد والفرائد بسيط من إليه في العلوم استنادي يعني من استناد إليه في العلوم يعني الذي أستند في العلوم إليه وأعتمد إليه سمح بتلك الفوائد والفرائد بسيط ذلك الشخص وهو أبوه وأستاذه بسيط بمعنى المبسوط والمراد به هنا القلب وسمح بها بسيط من إليه في العلوم استنادي مبتدأ إليه خبر استنادي تقديم إليه على إسنادي للحصر في العلوم متعلق باستنادي استنادي في العلوم إلى ذلك الشخص لا إلى غيره جملة إليه في العلوم استنادي صلة من ولفظ من مضاف إليه لبسيط وسمح بها بسيط من إليه في العلوم استنادي ومرجع الفحول والأجلة منبع العقول والأدلة أجلة أجلة جمع جليل أدلة جمع دليل مرجع الفحول الفحول جمع فحل ذكر الضأن والمراد به العلماء الكبار العلماء العظام مرادف للأجلة هنا يعني كان ذلك أبي وأستاذي
مرجعا للعلماء الكبار والعلماء العظام في مشاكلهم بأن كان يحل لهم مسائلهم. مرجع الفحول والأجلة، منبع العقول والأدلة. كان ذلك الأستاذ منبعا للعقول والأدلة. العقول يستفاد منه، والأدلة النقلية والعقلية كانت مستفادة من ذلك الشخص، من ذلك أستاذي، من أبي. منبع العقول والأدلة يعني كان منبعا، مرجعا مستورا عنه العقول والأدلة. يعني كما أن الفحول والأجلة يرجعون إليه في حل مشاكلهم، العقول والأدلة العقلية والنقلية يصدر منه وتستفاد منه. مرجع الفحول والأجلة منبع العقول والأدلة. مفهوم؟ إن شاء الله مفهوم. إمام الآفاق بالاتفاق، يعني كان ذلك الشخص كان أبي وأستاذي، ومرجع الفحول والأجلة ومنبع العقول والأدلة كان ذلك الشخص إمام الآفاق بالاتفاق. يعني إمام الآفاق، الآفاق جمع أفق، الأفق بمعنى الأطراف. إذا نظرنا إلى أمام أو الشمال رأينا أن السماء كأنه نزل إلى الأرض، بأن تم إدراك الأبصار. يقال لهذا المكان يعني لكل شخص آفاق، والمراد به هنا مراد بالآفاق الأطراف على تقدير المضاف، يعني إمام أهل الآفاق أو إمام علماء الآفاق بالاتفاق. يعني كان باتفاق العلماء إماما لجميع أهل الآفاق، أهالي الآفاق. جميع أهالي الآفاق يعني يتبعونه ويقبلونه إماما. إمام الآفاق بالاتفاق، أستاذ الكل في الكل على الإطلاق. اتفاق إطلاق. أستاذ الكل كان ذلك الشخص كان أبي وأستاذي، أستاذ الكل يعني أستاذ كل العلماء في كل العلوم على الإطلاق. على الإطلاق قيد لكلا الكلين، يعني أستاذ الكل على الإطلاق بلا استثناء كان أستاذا لجميع العلماء في الكل في جميع العلوم بدون استثناء أي علم. أستاذ الكل يعني أستاذ كل العلماء في كل العلوم على الإطلاق. على الإطلاق يعني بلا استثناء، يعني كان إماما لجميع العلماء في جميع العلوم. هذه مزية قليل من العلماء ينال هذه المزية. إمام الآفاق بالاتفاق، الألف لام عوض عن المضاف إليه، يعني إمام الآفاق باتفاق العلماء، أستاذ الكل يعني أستاذ جميع العلماء، كل العلماء في كل العلوم على الإطلاق. رديف المتقدمين،
كان ذلك الشخص رديف المتقدمين. الرديف الذي يركب الدابة خلف شخص آخر. الشخص الذي ركب الدابة خلف شخص آخر كما أنه تابعه وفي خلفه، كان ذلك الأستاذ وأبيه رديف المتقدمين، يعني تابعا للمتقدمين، سالكا مسلكهم، لا يخالفهم في أي مسألة من المسائل الحقيقة. وغطريف المتأخرين، كان رديف المتقدمين وغطريف المتأخرين. الغطريف بمعنى السيد وبمعنى الشريف، يعني كان سيد المتأخرين وشريفهم. ناقد السابقين، الناقد الذي يميز الأعلى من الأدنى ويميز الأجود من الأخبث، يعني كان ناقدا للعلماء السابقين ويعرف مزاياهم ويعرف مناقبهم ويعرف مسالبهم إن كانت. لازم للشخص الناقد أن يكون له أهلية ومزية حتى يميز بتلك الميزة بين السابقين، بين أعلاهم وأدناهم، بين مسالبهم ومناقبهم. رديف المتقدمين قافية هنا، وغطريف المتأخرين، وقائد اللاحقين. عبد الحكيم بن شمس الدين، لاحقين شمس الدين. فهذه فوائد عالية يهتز بإدراكها أعطاف الأذهان، وفرائد غالية تثبت العقول لاحتوائها الأذهان. نادى بها محيط خاطر أبي وأستاذي، وسمح بها بسيط من إليه في العلوم استنادي. مرجع الفحول والجلة، منبع العقول والدلة. إمام الآفاق بالاتفاق، أستاذ الكل في الكل على الإطلاق. رديف المتقدمين وغطريف المتأخرين، ناقد السابقين وقائد اللاحقين، يعني كان قائدا للاحقين، سابقين لاحقين. السائق الذي في خلف الدابة، يعني يذهب إلى خلف الدابة ويسرعه في السير. القائد الذي يكون في أمام دابة ويأخذ بزمامها ويقودها. وكان ذلك الأستاذ قائدا لاحقا، يعني إمام اللاحقين، قائدا لهم ويقودهم إلى الطرق، إلى سبل الخيرات، إلى حل المشاكل، إلى المزايا العالية. قائد اللاحقين اسمه البدل من ذلك الأب والأستاذ المتصف بهذه الأوصاف المذكورة، عبد الحكيم. اسمه عبد الحكيم بن شمس الدين أدامه الله، يعني كان اسمه أبيه شمس الدين. عبد الحكيم بن شمس الدين أدامه الله ما دام بشير، ولاح كوكب منير. أدامه الله، أدام الله ذلك شخصا، أدام الله عبد الحكيم ما دام بشير.
muddete devami beşir edamehullah. Kayyede idametillahi iyahu bi muddeti devami beşir. El beşir ila ahiri deher yedum. İzen edamehullahu ila ahiri deher. Keyfe yekunu hazze dua? Keyfe yed'u lehu bi البقاء إلى آخر الدهر إلى يوم القيامة. المراد أدام الله علمه وخدمته وصدقاته الجارية، وليس المراد أدام الله ذاته بأن لم يمت إلى يوم القيامة. هذا الدعاء ليس بمناسب، لأن لكل شخص أجل، لأن لكل ذي حي أجل، لأن لكل ذي حي أجلا معينا يموت عند انقضاء ذلك الأجل. المراد بإدامة الله إياه إدامة علمه وخدمته وتأليفاته وصدقاته الجارية. أو المراد بالإدامة المدة الطويل، المدة الطويل، يعني إذا ذكر المدة المديدة يراد به زمان طويل، يعني أدامه الله إلى يوم القيامة إلى دوام بشر. المراد منه أطال الله عمره كي يستفاد منه. ولاح كوكب منير، يعني أدامه الله ما دام بشير، وما لاح كوكب منير. لاح عطف على دام. الماء ما مقدر هنا، ما هنا توقيتية ظرفية، يعني يقال لذلك لهذا ما توقيتية وظرفية أيضا. يعني أدامه الله مدة دوام بشير، مدة ظهور كوكب منير. واللاح بمعنى ظهر وأضاء كوكب منير. الكوكب منير الذي ينير ويضيء. المراد بكوكب منير شمس أو كل كوكب مضيء، كلاهما محتملون. Burada en son hani niye ve fil fıkratil ahireti el izdivac leyse bi mevcud. Fahazi fevaidu aliyetun yehtezu bi idrakiha a'taful ezhan ve faraidu galiyetun tesbutul uqulu li ihtivaiha el ezvan ev tusbitul uqula li ihtivaiha el ezvan. Hazi fıkratun nada biha muhitu khatirebi ve ustazi وَالسَّمُحَ بِعَبَّسِيتُ مَنْ إِلَيْهِ فِي الْعُلُومِ إِسْتِنَادِي. هَذِهِ فِقْرَةٌ ثَانِيَةٌ مَرْجِعِ الْفُحُولِ وَالْأَجِلَّةِ مَنْبَعِ الْعُقُولِ وَالْأَدِلَّةِ. İzdivac mevcut. İmamil afaki bil ittifak usazil kulli fil kulli alel itlak. Huna eyden mevcut. Radifil mutakaddimin ve gıtrifil muteakhirin. İzdivac huna eyden mevcut. Nâgıd-i sabiqin ve qaid-i lahiqin. İzdivac mevcut. Abdülhakim İbni Şemsiddin haza fıkretun munferidetun. Edâmehullahu madâme beşir ve laha kevkebun munir. El izdivac fil fıkari hasenetun ve leyse biwacibin. Yani yümkün en yekunel fıkaru muzdeviceten ev munferideten. وهذا دعاء لا يرد لأنه لإصلاح أصناف البرية شامل. وهذا الدعاء الذي دعوت به لأبي وأستاذي دعاء لا يرد، دعاء لا يرد من طرف الله تعالى. لمن لا يرد؟
لأن هذا الدعاء ليس لشخصي ولا لشخص أبي بل شامل لإصلاح أصناف البرية. هذا الدعاء شامل لإصلاح أنواع جميع البرية. وهذا الدعاء لا يرد لأنه شامل لإصلاح أصناف البرية. الأصناف جمع صنف، أصناف جمع صنف بمعنى نوع، برية بمعنى المخلوق، شامل مبتدأ لأنه هو اسم لأن، شامل خبر لأن، لإصلاح الجار والمجرور متعلق بشامل قدم عليه، أصناف مضاف إليه لإصلاح البرية مضاف إليه لأصنافه. وهذا دعاء لا يرد لأنه لإصلاح أصناف البرية شاملون. نكتفي إلى هنا إن شاء الله تعالى، ندم في الغد من هنا. يعني طالعوا إلى قوله مصدر المعلوم. لو قرأنا اليوم جميعه كان طويلا، يمكن أن يكون سببا لسآمة بعضكم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.